يا صباح الخير يا صباح الفل. قمت كده لقيت الجرس بيرن ولقيت سلفتي اللي بتخبط. فتحت لقيتها جايبه، قلت لها جايبه ايه؟ قالت لي جايبه سمك. ولقيت الجو ممطر، كنا يوم الجمعه. ودخلت كده فضيت السمك، طبعا لقيتها جايبه شبر كبير زي ما انتوا شايفين، ولقيتها جايبه شبر وسط. والسمك فعلا سعره برضو زاد جدا. فغسلته كده بقى وحطيته في التلاجة على ما نفطر سوا. وبعد كده ما فطرنا وخلصنا وروقنا كده الشقة. قلت لها يلا بقى كده ايه، واحنا قبل ما نشوي السمك نعمل رحالي. طبعا كلنا عارفين الرحالي، عيش كده طري بيطلع بيتعجن بزيت وسمنة. فجبت كده الدقيق وجبت حطيت عليه معلقة خميرة ونص معلقة ملح، وبرضو زيهم سكر. وكنت هنا مسيحة السمنة مع الزيت، وجبت هنا برضو بولة فيها لبن، مدفية اللبن طبعا علشان الجو برد. وخلطتهم كده مع الدقيق ولفتهم مع الدقيق خالص علشان السمنة والزيت يعني يدخلوا جوه الدقيق. طبعا اللبن كان خلص واحتجت كمان شوية مية، فزودت مية دافية. طبعا كمية المية او اللبن ما اقدرش احددها، حسب ما العجين بتاعك بيقبل المية. العجينة كده معايا طرية وملمسها طري جدا. انا نسيت اقول لكم ان انا ضفت فانيليا علشان ريحة العيش كده تبقى حلوة، لان هو ده زي ما قلت لكم رحاله مش عيش. كده قفلته وغطيته علشان يخمر بقى كده، وغطيته ببطانية لان الجو برد. وبعد كده ما اختمر قرصته على الصينية، وطلعنا برضو سبته يختمر شوية، وطلعنا على السطح خبزناه. كان في الوقت ده بقى الجو عمال يمطر جدا والجو برد، بس احنا كنا قاعدين مش حاسين بأي حاجة، لان بجد من احلى الاوقات اللي بقضيها مع سلفتي. هي مش سلفتي، هي اختي. ربنا يخلينا لبعض يا رب ويدوم الصداقة ما بينا. شايفين العيش طالع عامل ازاي؟ وطبعا احنا بنخبزه على المكنة علشان احنا ما بنعرفش، يعني انا وسلفتي نعمله على المطرحة كده. احنا بنعمله احسن على المكنة زي العيش بالظبط. وطبعا انا ما صورتش بقى الخبيز كله علشان الفيديو ما يطولش يعني عليكم، فبوريكم كده مقاطع منه علشان كان الجو زي ما قلت لكم بيمطر وانا كنت مستعجلة في التصوير. كنت بقى قبل ما اطلع على السطح كنت مجهزة ملوحة السمك معايا علشان ما بقاش انزل تاني، يعني كنت مجهزاه. والسمك كنت غسلاه خدته معايا برضو وانا طالعة علشان انا ما كنتش مكترة عيش، يعني مش كتير مش هياخد وقت. وكده بعد ما خلاص خلصت العيش رشيت بقى على السمك الردة، وشويته على طول ورا الخبيز. وكده بقى اخر حاجة بشوي السمك. طبعا بشويه على مرتين علشان السمك يعني كمية. وبعد ما يطلع كده بحضره وبحطه على قش. طبعا انا بحب السمك على قش جدا. طبعا قش كتير على الارض يعني عشان ما حدش يقول ان انا حاطاه على الارض، لا. وبعد كده ما ينشف من الملوحة خالص بعد كده برصه ببولة او في صينية. متنسوش بقى اللايك والاشتراك في القناة وفعلوا زر الجرس علشان اي فيديو جديد ينزل ينزلوك على طول. باي باي.